السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع لابليكاسيون 5 و 6 ونبداو على بركه الله. دونك في لابليكاسيون 5 عطاونا سوا لا فونكسيون f définie par. Donc on a f de x عطاونا واحد الفونكسيون هادي هي لا فورميل تاعها هي 3x plus 4 على x plus 1 le tout à la puissance 3. مزيان. دابا لا كيسيون فهادشي كامل فهاد لابليكاسيون شنو هو نديتيرمينيو لي بريميتيف تاع هاد لا فونكسيون هادي، ولكن هاد لا فونكسيون هادي صعيبه باش نحددو لي بريميتيف تاعها. داكشي علاش عطاونا تما لا كيسيون الاولانيه باش تساعدنا في لا كيسيون الثانيه. الا رديت البال في لا كيسيون عطاونا ديتيرميني لي غيال ا و بي، هذيك الاف غادي نفرقوها شي شويه، وهذيك لا كيسيون غادي نوتيليزيوها باش نلقاو لي بريميتيف في لا كيسيون 2. هذه نيشان تعطيك نيشان راه صعيبه شي شويه باش تلقى لي بريميتيف. دونك نمشيو نجاوبوا على لا كيسيون الاولانيه. دونك قالوا لنا ديتيرميني لي غيال ا بي تيل كو. مزيان. دوكا اول حاجه غنديرو سوا خص x يكون ديفيرون دو 1. دونك ناخذ سوا x ابارتيان ل r سوف ل 1. في الحقيقه ماشي ل 1 موان 1. هذه هي دي دو اف. r سوف موان 1. مزيان. هنا باش نديتيري من او بي كاينين جوج تاع لي ميثود. نبدا بلا ميثود الاولانيه. اون donc on a a على x plus 1 au carré plus b على x plus 1 le tout à la puissance 3. شنو غندير هنايا؟ نحاول نرجع لو دينيميناتور كومون بين اخر. هنايا خصني نرجع هنايا تولي عندي x plus 1 لا puissance 3. هنا عندي غير او كاري، دونك غادي نضرب في x plus 1 وغنضرب هنا في x plus 1. دونك هي غتعطينا a فاكتور تاع x plus 1 على هنايا ملي غنضرب هنا في x plus 1 على x plus 1 غتولي هنا x plus 1 او كاري فوا x plus 1 اللي هي x plus 1 على puissance 3 بلوس شنو بلوس b على x plus 1 لو تو على puissance 3. اذا الا كتلاحظوا هنا معايا عندي لو دينيميناتور راه كوما. دونك اش غندير هو دونك غادي نحتفظ بداك الدينيميناتور ها هو على puissance 3، وهنا غندير لا سوم تاع لي نوميناتور. دونك غتعطيني هي ا فاكتور تاع x plus 1 بلوس b. مزيان ايكال. غادي نحاول هنا نديفلوبي. دونك غتعطيني ا x بلوس ا بلوس b كلشي على مزيان. دونك اون ما تنساوش راه اون اف دو اكس شنو كتساوي ا على x plus 1 le tout au carré plus b على x plus 1 à la puissance 3. alors اشنا هي f دو x؟ راه هي 3x plus 4 ها هي على x plus 1 à la puissance 3. اشنو كتساوي هادي كامله كتساوي هادشي، كتساوي ax plus a plus b كلشي على x plus 1 à la puissance 3. alors تقدر هنا تمشي بلي زيكيفالونس ولا انا علاش درت هكا غير لان ما بقاش لي لاسباس كتبتها هكا اون فرونسي. دونك اش غندير هنا عندنا هادشي راه ديفيرون دو زيرو. دونك غادي نسامبليفي بيه. دونك شحال غتبقى لنا 3x plus 4 يتيكال شنو ax plus a plus b.
دونك دابري واحد البروبريتي درناها بالنسبه لي بولينوم في السانكيام. اش كتقول لنا بان الا عندك جوج تاع لي بولينوم ولا لا ديفينيسيون تاع ليغاليتي تاع جوج تاع لي بولينوم يكون عندهم ميم اوردر، هذه راه دوغري 1 وهذه دوغري 1، ويكونوا لو كويفيسيون متساويين. هنا الكويفيسيون تاع المونوم دو دوغري 1 خص يكون كيتساوي هنا مع الكويفيسيون دو تاع المونوم دو دوغري 1، ولا كونستونط خصها تكون كتساوي لا كونستونط. دونك علاش غتعطينا هادي دو، علاش غتعطينا بان 3 ايكال ا. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس؟ هو 3. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس هنا؟ هو ا. والكونستونط غتكون كتساوي الكونستونط. ردوا البال هنا المونوم دو دوغري 0 هنا ما كايناش اكس، دونك راه 4 ايكال ا بلس بي. الوغ دونك هنا ا كتساوي 3 مزيان، وهنا شحال غتكون كتساوي بي؟ بي شحال غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي ا 4 موا ا. من اخر ا هي 3 وشنا هي بي؟ هي 4 موان 3 اللي هي 1. مازال نتمنى هادشي يكون مفهوم. بار سويت اف دو اكس شنا هي ا؟ غنمشي دابا نعوض ا، غنمشي هنا وغنعوض، غادي نعوض ا. شنا هي ا؟ هي 3 على اكس بلس 1 لو تو او كاري بلس بي اللي هي 1 على اكس بلس 1 على بيسونس 3. هذه ميثود ولا هي الدوزيام ميثود غندير عندي. الدوزيام ميثود سريعه بزاف. دونك هنا غندير من طبيعه الحال خص يكون اكس سوا اكس ابارتيال ل ار سوف موان 1 اون ا. اف دو اكس شنو كتساوي؟ هي 3 اكس بلس 4 على اكس بلس 1 على بيسونس 3. الا رديتو مع البال هنايا كانت عندي لا بيسونس 3 وهنا ولات او كاري، دونك راه كاينه وحده هنا واختزلنا هنا شنو عندي؟ اكس بلس 1 على بيسونس 3 وهنا ولات او كاري، دونك راه كاينه واحد الاكس بلس 1 داكشي علاش سامبليفينا باش تبقى لنا او كاري. يلا شوف اش غندير دابا. دوك تعطينا هذه هي 3 اكس بلس 3، هذيك الكات غادي نفرقها. هانتوما غتعرفوا علاش بالضبط دار 3. هنا هاد 3 بلس 1 انا فرقتها، غتعرفوا علاش بالضبط دير ديك 3، حيت ملي غنفرقها تعطيني 3 اكس بلس 3 على اكس بلس 1 على بيسونس 3 بلس 1 على اكس بلس 1 على بيسونس 3. مزيان. هنا شنو طبقت هذه ا بلس بي لو تو سور سي هي ا سور سي بلس بي سور سي. هذه هي ا وهذه هي بي. هاد الاو بي ما عندهم حتى علاقه باو بي اللي كاينين في ليكزرسيس. نقدر ندير هنا اكس بلس يكراك على زاد ولا شي حاجه. اسمحوا لي راه خديت المنافع باش ما نكلفكمش. دونك دابا علاش درت هنا 3؟ باش نفاكتوريزي، باش ملي نفاكتوريزي غتعطيني اكس بلس 1 باش نسامبليفي باش تخرج ليا ديك او كاري اللي كاينه حتى في الدينوميناتور تاع ا. دونك هنا غادي نسامبليفي، هنا راه غادي نسامبليفي بوحده. شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا هنا او كاري، دونك هي 3 على اكس بلس 1 او كاري بلس 1 على اكس بلس 1 على بيسونس 3. مزيان. دونك شنو هي ا؟ دونك ا راه هي 3 اي بي ايكال 1. هذه هي ا وهذه هي بي. شوفوا دابا نتوما اش الميثود اللي عجبتكم، واش لا ميثود الاولانيه واش هذه ولا هذه. في لا كيسيون دو شنو قالوا لنا اون ديدويغ لي بريميتيف. دابا ملي غنلقاو هذه غساهله باش نلقاو لي بريميتيف تاع اف. ما غاديش نستعمل ديك 3 اكس بلس 4 على، غادي نستعمل هذه. دونك هي 3 على اكس بلس 1 لو تو او كاري بلس 1 على اكس بلس 1 على بيسونس 3. مزيان. دونك لي بريميتيف دو اف هنا سهلوا لنا، عطاونا لانترفال باش نخدمو. الا رديتو البال هنا شنو هي ار سوف موان 1 راه هي موان لانفيني موان 1
union moins 1 plus l'infini. هنايا اختاروا نقدروا نخدموا على هذا الانترفال ونقدروا نخدموا على هذا الانترفال. هما اختاروا انهم يخدموا على هذا الانترفال. عطاونا الانترفال بحال سور moins 1 plus l'infini sont شنو هما لي بريميتيف هادي sont les fonctions اللي كياسوسيو الاكس. يلاه نبداو. هي لا بريميتيف تاع هادي بلس لا بريميتيف تاع هادي. مزيان. دوك الا رديتو معايا البال هاد الطروا غادي تبقى، هاد الطروا هادي غادي تبقى. خلاص سمحوا لي عافاكم. هاديك خصني باقي نبسطها باش تبان لكم لا بريميتيف اشنا هي. شوفوا مع هاد اف دو اكس هادي هي شنو؟ هي 3 فوا 1 على اكس بلس 1 او كار. مزيان. بلس 1 على اكس بلس 1 على بيسونس 3. مزيان. تبعوا معايا شنو غندير هنا. هاد 3 هي 3. دابا هاد الان هادي هي البريميتيف تاع اكس بلس 1 اودي هي لا ديريفي تاع اكس بلس 1. لا ديريفي تاع اكس بلس 1 راه هي 1. دونك نقدر هذيك ان نعوضها نديرها هي اكس بلس 1 بريم كلشي على اكس بلس 1 او كار. دونك الا لاحظتوا هذه راه كتكتب على شكل او بريم على او كاري بلس هذه ما عنديش في الطابلو تما. الا رديتو البال في الطابلو ما عنديش شي وحده تكون تما، عندي غير عندي هذه او بريم على او كاري، ولكن ما كايناش شي وحده اللي فيها او على بيسونس 3. مزيان. دونك واش غندير؟ غادي نمشي نستعمل هذه. شوف كيفاش غادي ندير. اشنا هي هذه؟ هي اكس بلس 1 على بيسونس موان 3. دونك هي 3 فوا اكس بلس 1 بريم على اكس بلس 1 لو 2 او كاري بلس هنايا راه نقدر نكتبو هذيك الان. هي اشنا هي ديك الان؟ راه هي اكس بلس 1 بريم فوا اكس بلس 1 على بيسونس موان 3. اذا لاحظتوا معايا هادي كتكتب على شكل او بريم على او كاري، وهادي كتكتب على شكل شنو؟ هادي كتكتب على شكل، واخا نخليها الطروه هادي كتكتب على شكل او بريم فوا او على بيسونس ار هي موان 3. مزيان. دوك شنو هما لي بريميتيف؟ غنمشي نشوف اشنو هما لي بريميتيف تاع هادي. لي بريميتيف تاع هادي هي 3. اشنو هي البريميتيف تاع هادي؟ ردوا البال هنا كاينه هنا هاد الموا ما عنديش انا هنا في التمرين. دونك هاد الموا غنحيدها من هنا وغنحطها هنا. دونك اشنو هي البريميتيف تاع هادي؟ هي موان 1 على او بلس اشنو هي البريميتيف تاع او فوا او على بيسونس ار. ها هي او بريم فوا او على بيسونس ار. اشنو هي البريميتيف تاعها؟ هي 1 على شنو؟ على ار بلس 1. اشنو هي ار؟ هي موان 3. هي موان 3 بلس 1 فوا شنو؟ شوفوا معايا شنو عندنا فوا او على بيسونس موان 3 بلس 1. دابا في هذه الحاله شنو هي او؟ عندي نفس الاو هي اكس بلس 1. الله غنمشي دابا نطبقها لها. دونك اش غندير دابا؟ هي تبعوا معايا هي 3. ها هي 3 فوا موان 1 على شنو؟ على او. شنو هي او في هذه الحاله؟ راه هي اكس بلس 1. ها هي اكس بلس 1 اكس بلس 1 او كاري. دونك غندير اكس بلس 1 بلس اشنو هي البريميتيف تاع هادي؟ راه هي هادي. دونك تعطينا هنا بلس 1 على موان 3 بلس 1 فوا شنو؟ فوا او. اشنو هي او في هاد الحاله؟ شنو هي او؟ راه هي اكس بلس 1. اكس بلس 1 على بيسونس شنو؟ موان 3 بلس 1. شنو هي موان 3 بلس 1؟ راه هي موان 2. دونك شنو هما لي بريمي؟ دابا غنحاول نبسط. دونك 3 في موان 0 هي موان 3. موان 3 على اكس بلس 1 هنايا شنو هي موان 3 بلس 2؟ راه هي موان 2. دونك هنا هاد الموا غطلع الفوق تولي بلس مع الموا هي موان. هي موان 1 على 2. مزيان. اشنو غندير هنايا؟ هادي غادي نحاول نرجعها للمقام غتولي اكس بلس 1 لو 2 او كار.
علاش؟ لان هنا عندي ليكسبوزون هو موان دو، ملي غيرجع للدينوميناتور غيولي 2. دونك هذه هي لي بريميتيف تاع لا فونكسيون اف عندنا على لانترفال موان زان بلس لانفيني. ونتمنى يكون هادشي مفهوم. ها منين جبت هادشي غير كتبت هادي، الا رديتو البال هادي راه كتكتب على شكل او بريم على او، لا بريميتيف تاعها هي موان زان على او، والبريم هادي راه كتكتب على هاد الشكل، ها هي البريميتيف تاعها. راه ماشي قلت لكم هادي كتساوي هادي، لا البريميتيف تاع هادي هي هادي. نتمنى يكون هادشي مفهوم. غنحاول دابا ندوز لابليكاسيون 6. نحاول نسربي شويه في لابليكاسيون باش لا فيديو ما طولش بزاف. قالوا لنا ديتيرميني لي بريميتيف دو لا فونكسيون بتيت اف دون لي كا سويفون. نبداو بلا بروميير كا. هاد لابليكاسيون 6 بسيطه شي شويه، غادي نطبقوا القاعده مباشره. دونك تساوي 3 على الراسين كاري تاع 3x بلس 2. الا رديتو معايا البال اشنو هي ديك 3؟ هذيك 3 نقدر هي لا ديريفي تاع x بلس 2 بريم. هذيك 3 هاد 3 هادي هاد 3 هادي ها شنو كتساوي؟ هي البريميتيف تاع داكشي اللي داخل على شنو؟ على الراسين تاع 3x بلس 2. معنى اخر هاد لا فونكسيون هادي راه كتكتب على شكل u بريم على الراسين تاع u. مزيان. وشنو هي البريميتيف تاع هادي؟ كندوي دابا على البريميتيف. سمحوا لي عافاكم، هنايا راه خصني ندير بلس لا كونستونط. هنايا خصني ندير علاش؟ لان قالوا لي لي بريميتيف، دونك خصك دير بلس لا كونستونط ودير تيلكو سي ابارتيال ار. وسمحوا لي راه نسيتها، ما تفكرت حتى لهنا، حتى بغيت ندير هادشي بلس لا كونستونط. دونك لا بريميتيف تاع هادي شنو هي؟ نرجعوا للطابلو. ها هي u بريم على جوج الراسين كاري تاع u. مزيان. الا رديتو البال هادي ما فيها ما عنديش فيها هنا، ما عنديش فيها دو. نقدر نكمل بحال هكا، نقدر نكمل. شنو غندير هنايا؟ واخا اسمحوا لي عافاكم، واخا ولا شنو غنديرو هنا البريميتيف تاع هادي. الا ما عندكش هنا دو بحال دابا هادي ما فيهاش دو، شنو هي البريميتيف؟ شنو هي البريميتيف الا كانت فيها دو؟ الا كانت عندي هنا دو هي الراسين كاري تاع u بلس لا كونستونط. ما الا ما كانتش هنا دو، الا ما كانتش هاد دو هنا غادي تزيد هنا، غادي تزيد دو هنا. سمحوا لي عافاكم، الا ما كانتش هاد دو هنا غادي تزيد هنا. معنى اخر غتضرب هنا في دو، غتضرب هنا في الفا، غادي تضرب هنا في دو، غادي تسامبليفيها. ولكن الا ضربتي هنا في الفا راه خصك هنا تضرب في الفا. دوكا شنو هي البريميتيف تاع هادي؟ راه هي دو الراسين كاري تاع u بلس لا كونستونط. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ولا بريميتيف تاع دابا لا بريميتيف تاع هادي هي هادي، ولا بريميتيف تاع هادي اشنو هي لا بريميتيف تاع هادي؟ راه هي الراسين تاع u بلس لا كونستونط. لي بريميتيف هما هادي. الا ما كانتش عندك هنا، الا ما كانتش عندك هنا جوج ها هي البريميتيف، والا كانت عندك جوج ها هي البريميتيف. الفرق بيناتهم هي وحده فيها جوج وحده ما فيهاش. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا هادي ما فيهاش. دونك اشنو؟ دونك لي بريميتيف دو اف خصنا دابا اش من انترفال. الا رديتو البال هنا اش من انترفال عشان نخدمو لانترفال اي. شنو هو لانترفال اي؟ هو لانترفال او خصها تكون او هاديك هاد او هادي ها 3x بلس 1 بلس 2 عاودي خصها تكون ديريفابل. وردوا البال هنا راه ما كاملاش، خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. هذيك الاو هذاك الشيء اللي كاين وسط الراسين كاري. اشنو هو لانترفال اي؟ ها هو لانترفال في هاد لا فونكسيون او خصها تكون ديريفابل ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. شوفوا معايا دابا هنا 3x هادي راه ديريفابل على ار كامله، ولكن فين ستريكتومون بوزيتيف. دونك شنو كيعني هادشي؟ كيعني بان اكس راه سوبيريور ستريكتومون من موان 2 سور 3. مزيان. دونك شنو هو لانترفال؟ هو لانترفال هنا فين كاينه اكس هو من موان 2 سور 3 بلس لانفيني. دونك هذا هو لانترفال اي، هو لانترفال اوفير من موان 2 سور 3 بلس لانفيني. سون شنو هما لي بريميتيف؟ سون شنو؟ سون
لي فونكسيون اللي كي اسوسيو اكس فين نبدا. دونك شنو هي البريميتيف قلنا تاع هادي هي هادي. دونك غير هنا غير نعوض او. دونك هي شنو هي جوج، حيت هنا ما عنديش جوج، ما عنديش جوج خصني نزيد انا. هنا راه في المقام وهنا راه كنديرها في البسط. مزيان. هي شنو الراسين غير غنعوض هادي، غير غنعوض هادي. وما تنساوش او في هاد الحاله او دو اكس شنو هي 3 اكس بلس 2. دونك هي شنو 3 اكس بلس 2 بلس لا كونستونت تيل كو سي ابارتيان لار. الا فهمتوا دابا هاد الحاله غيجيكم داكشي الاخر، الحالات الاخرين ساهلين. غير ما تلفوش عفاكم الا ما كانتش هنا جوج لي بريميتيف هي جوج راسين تاع او، وإلا كانت هنا جوج هي الراسين كاري تاع او بلس سي. هادو هما لي بريميتيف. بالنسبه للحاله الثانيه مزيان. دابا شنو هي او؟ او دو اكس شنو هي؟ راه هي 2 موان 5 اكس. شنو هي او بريم دو اكس؟ حيت خص باش نطبق هادي خصني هنا تكون عندي او بريم. شنو هي البريميتيف تاع هادي؟ البريميتيف تاع هادي البريميتيف تاع 2 هي 0 والبريميتيف تاع موان 5 اكس راه هي موان 5. دونك خصني هنا موان 5. شوفوا شنو غندير، غندير على موان 5 غادي نقسم على موان 5 باش نضرب فيها، باش ملي نضرب فيها نلقاها في البسط. راه خصها تكون في البسط. دونك الا اختزلتي هنا ما درت والو، قسمت على موان 5 وضربت في موان 5. ملي كتقسم وكتضرب راه بحال ما درتي والو، بحال ضربتي في 1. دونك شنو هي دي؟ هي موان 1 على 5. هاد الموان طلعت على الفوق فوا شنو هي موان 5 هادي؟ هي 2 موان 5 اكس بريم. ها هي البريميتيف تاع هادي راه هي هادي على الراسين كاري تاع 2 موان 5. مزيان. دونك هادي فين غتكون ادمي لي هاد لا فونكسيون، فين غتكون ادمي لي بريميتيف؟ هي البلاصه فين شنو فين هاد او خصها تكون ديريفابل. راه ديريفابل على ار علاش؟ لانها بولينوم. ولكن ما تنساوش راه خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف لان كاينه في المقام وكاينه وسط الراسين. دونك غنمشي نشوف فين هادشي ستريكتومون بوزيتيف. دونك 2 موان 5 اكس ستريكتومون بوزيتيف. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان 2 سوبيريور ستريكتومون من 5 اكس. مزيان. شنو غندير باش نلقى 6؟ غنديفيزي سور 5. ملي غنديفيزي سور 5 ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان 5 ستريكتومون بوزيتيف. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان اكس ابارتيان اكس انفيريور ستريكتومون من 2 سور 5. دونك انفيريور صافي. دونك من موال لانفيني تال 2 سور 5 ستريكتومون دونك خارجه. غندير هنا دونك لي بريميتيف دو اف سور لانترفال. علاش خدامين هو هذا؟ هنا فين غتكون هاد اف ادمي بريميتيف سون اشنو هما لي بريميتيف هادو؟ وهما سون لي فونكسيون اللي كي اسوسيو الاكس. اشنو دابا شنو هي البريميتيف تاع هادو؟ ردوا البال ما فيهاش دو بحال هادي. ولكن ما تنساوش هاد حيت عندي هنا فوا عندي هاد الالفا هذا. دونك هذاك الالفا غيبقى هي موان زا على 5 فوا. مزيان. ردوا البال راه كنحتفظوا بهاد الكويفيسيون الا كانت فوا. اما الا كانت في المثال 1 بلس او ما تنساوش راه البريميتيف تاع هي اكس. عاد غنشوف البريميتيف تاع او دو اكس شنو هي، لان عندي لا سون. دابا عندي فوا كنحتفظوا به. وشنو هي البريميتيف تاع هادي؟ راه كتكتب على هاد الشكل هادي. شنو هي البريميتيف؟ هي 2 الراسين كاري تاع 2 موان 5 اكس. عافاكم ما تنساوش لا كونستونت. علاش؟ لان درت هنا لي بريميتيف. كون قلت هنا دونك يون عطي السي اللي يعجبك. هذه هي لي بريميتيف تاع اف على هاد الانترفال هذا موال لانفيني 2 سور 5 انترفال بيان سور اوفير. دونك بالنسبه للثالثه راه بحال الثالثه ما فيها والو، نمشي نزرب عليها. on a if du x égale شنو 2x plus 1 على الراسين كاري تاع x plus 1. إلا لاحظتوا هادي اشنو هي لا ديريفي تاع x au carré plus x plus 1 راه هي 2x plus 1. دونك هي x au carré plus x plus 1 بريم كلشي على الراسين كاري تاع x au carré plus x plus 1. إلا رديت البال عاوتاني هادي ما فيهاش دو. دونك في البريميتيف خصني ندير دو. دونك هادي كتكتب على شكل u بريم على الراسين تاع u. لي بريميتيف تاع هادي
اشنو هما لي فونكسيون اللي كياسوسيو الاكس شنو الراسين كاري تاع 2 الراسين كاري تاع يو بلس ما تنساوش لا كونستانت عافاكم حيت درت لي بريميتيف مزيان. دابا هادي فين غتكون ادمي دي بريميتيف فين شنو فين ديك يو شنو هي يو ما تنساوش راه يو دو اكس شنو هي اكس او كاري بلس اكس بلس 1 هادي هي دو اكس خصها تكون ديريفابل راه ديريفابل على ار ولكن راه كاينه وسط الراسين وكاينه في الدينوميناتور دونك راه خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف وهادي راه ستريكتومون بوزيتيف علاش دونك اون باش نعرف هذيك واش ستريكتومون بوزيتيف فين ستريكتومون بوزيتيف خصني ندير طابلو تين ياك دونك باش ندير طابلو تين خصني راسين باش خصني بعدا دلتا دونك دلتا تاع اكس كاري بلس اكس بلس 1 راه غتكون هي موان 3 حسبوها بشويه غتلقاها 100 موان 3 دونك شنو هو لو سين تاع هادي كامل هو لو سين تاع الكويفيسيون تاع اكس كاري شنو هو الكويفيسيون تاع اكس كاري هو 1 دونك هنا كوم كي داير 1 راه ستريكتومون بوزيتيف الور شنو الور لا اكس كاري لو سين تاع 1 كي داير 1 ستريكتومون بوزيتيف دونك هذه كامله غتكون ستريكتومون بوزيتيف بور توت اكس ابارتيان لار دونك شنو هو الانترفال اي علاش نخدموه هو ار دونك لي بريميتيف دو اف سور اي اللي هو ار علاش لان هذه راها ستريكتومون بوزيتيف على ار كامله وديريفابل على ار كامله لان فونكسيون بولينوميال سوم هما لي فونكسيون اللي كياسوسيو الاكس يلاه شنو هي البريميتيف تاع هذه البريميتيف تاع هذه راه هي هذه دونك هي 2 الراسين كاري تاع اكس كاري بلس اكس بلس 1 ولكن بويسكو درت هنا لي بريميتيف خصني ناجوتي لا كونستانت وما نعطيهاش قيمه ندير لا كونستانت كيلكونك كل ما غيرت لا كونستانت كل ما غنلقى اون بريميتيف في شكل كاع دوك لي بريميتيف غيكونوا كيختلفوا غير في ديك لا كونستانت مزيان نمشيو للكات مزيان دوكا شنو هي البريميتيف تاع شنو هي لا ديريفي تاع اكس كاري موان زا هي 2 اكس دوك خصني واحد 2 هنايا غنضرب في 2 وغنقسم على 2 دوكا تعطينا هي 2 اكس ضربت هنا في 2 خصني نقسم على 2 اكس كاري موان زا مزيان دونك هي شنو هي 2 اكس راه هي اكس كاري موان زا بريم ضروري خصني نكتب على هذا الشكل باش نطبق هذا باش نقول لي بريميتيف هما هادو خص تكون اف كتكتب على هذا الشكل هذا كلشي على 2 الراسين كاري تاع اكس كاري موان زا الا رديتي البال دابا هذه فيها 2 هذه علاش درت هاد 2 هنا لان ما كايناش هنا ولكن كون كانت هنا الا كانت 2 هنا راه غنحيدها من هنا شوفوا معايا في الطابلو راه ملي كتكون هنا 2 شتي هاد 2 هادي ملي كتكون هنا 2 شنو هي البريميتيف راه هنا ما كايناش 2 علاش انا درت هاد 2 هنا لانها ما كايناش هنا مزيان نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اشنو غندير هنا واخا دابا هذيك اكس كاري موان زا اكس كاري موان زا فين ديريفابل راه ديريفابل على ار كامله علاش كنقول لكم اشنو كيفاش غادي تختار هاد الانترفال اي هو الانترفال فين يو خصها تكون ديريفابل وخصها تكون راه ما كاملاش هنا خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف خصها تكون راه باينه غير ديك اس خص تكون يو اي ديريفابل اي ستريكتومون بوزيتيف دابا اكس كاري موان زا راه ديريفابل ولكن خصنا فين ستريكتومون بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف غنمشي نقلب عليها اكس كاري موان زا ستريكتومون بوزيتيف سي سولمون سي اكس كاري سوبيريور ستريكتومون 1 يلا حاولوا تبعوا معايا عافاكم هنا مزيانه التمارين باش من هنا تنجبدوا شحال من حاجه دوك شنو غندير باش نلقى اكس خصني ندخل راسين كاري غندير هي الراسين كاري دو اكس الراسين دو راه هو 1 مزيان شنو هي دي هي لا فالور ابسولي مزيان دابا راه غندخل في لا فالور ابسولي اللي درتو في السانكيام اش كتعني هادي كتعني بان اكس سوبيريور من 1 و اكس انفيريور ستريكتومون من موان زا علاش درت هنا ستريكت لان هادشي كامل فيه ستريكت مزيان داكشي تعني هادي كتعني بان اكس ابارتيان لانترفال اوفير 1 بلس لانفيني و اكس ابارتيان لموال لانفيني موان زا دابا علاش من انترفال غنخدم خدم على هذا ولا هذا خدم على واحد فيهم شوف اللي عجبك نتا اسمحوا لي ناخذ عافاكم واحد الورقه اخرى هي شبينا دابا علاش من الانترفال نخدم على واحد فيهم اختار اللي يعجبك نكتب هنا دونك لي بريميتيف
بريميتيف دو اف سور اش من الانترفال غناخد قلت لكم خذ هذا ولا خذ هذا، شوف خذ اللي عجبك. ناخذ المثل الموالي انفيني موان زان. اشنو هما لي بريميتيف هادو؟ سون لي فونكسيون لي كي اسوسيو اكس نبداو. دابا هادي كتكتب على شكل اي بريم على جوج او. ها هي عندكم في الطابلو اي بريم، راه كاينه واحد البريم هنا صغيره ما كتبانش، كاينه هنا اي بريم على جوج راسين او. هادي راه كتكتب على شكل اي بريم على جوج راسين تاع او. شنو هي او؟ هي اكس كاري موان زان. مزيان. اشنو هي لا بريميتيف تاع تمايا؟ هي الراس لي بريميتيف هي الراسين تاع او بلس الكونستونط. هي الراسين تاع او. شنو هي او؟ هي اكس كاري موان زان. ولكن ما تنساوش لا كونستونط. علاش؟ لان درت لي بريميتيف بيلكو سي ابارتيان لار. مزيان. نمشيو لا كيسيون اخرى. مزيان. اون شنو هي اف دو اكس؟ هي الكوس دو اكس على الراسين كاري تاع 2 بلس سينوس دو اكس. مزيان. الا رديتو البال في لابليكاسيون عطاونا هاد لا فورما هادي، دونك حتى هادي غتكون كتكتب على هاد الشكل هادي. مزيان. اشنو هي لا ديريفي تاع 2 بلس سينوس دو اكس؟ لا ديريفي تاع 2 هي زيرو. وشنو هي لا ديريفي تاع السينوس؟ راه هي الكوس. دونك ديك الكوس شوف كيفاش غنكتبها. غنكتبها راه هي 2 بلس سينوس دو اكس وغندير كامل هادشي بريم، وهادشي راه صحيح. لا ديريفي تاع 2 راه هي زيرو، ولا ديريفي تاع بلس سينوس راه هي بلس الكوس. مزيان. دوكا غتلاحظوا ما كايناش هنا جوج، هنا ما كايناش جوج. دونك في لا بريميتيف خصني ندير جوج الراسين تاع او. ولكن قبل هادي فين غتكون ديريفابل؟ ما تنساوش عندنا اون كيلكو سوا اكس ابارتيان لار. عندنا سينوس دو اكس راه كومبري اونتر موان زان هي ان. الوغ شنو غندير سينوس دو اكس بلس 2. هو هادشي اللي كاين لداخل. مزيان. هنا غتعطينا موان زان بلس 2 اللي هي 1، وهنا تعطينا 3. دونك كي داير هادشي؟ دونك هادشي اللي وسط الراسين راه ستريكتومون بوزيتيف. ستريكتومون بوزيتيف على ار كامله. ولا فونكسيون سينوس راه ديريفابل على ار، وهنا دوجا هي ديريفابل على ار. دونك لاصوم تاعو ما يكون ديريفابل على ار. دونك هنا شنو هو الانترفال اي؟ هو ار. علاش؟ لان او شنو هي او في هاد الحاله؟ او دو اكس في هاد الحاله راه هي 2 بلس سينوس دو اكس. هاد لا فونكسيون هادي فين ديريفابل على ار. علاش؟ لان السينوس ديريفابل على ار و 2 لا كونستونط ديريفابل على ار. دونك لاصوم تاعو غادي يبقى ديريفابل على ار. مزيان. سالينا مع الديريفابل شنو بقى لنا؟ خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. ايوا راه ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لانه ديما سيبيريور ايكال 1. دونك لي بريميتيف دو اف سور اي اللي هو ار كامل سون لي فونكسيون اللي كي اسوسيو اكس هذا. دابا هادي كتكتب على شكل او بريم على الراسين تاع او. او بريم على الراسين تاع او. ها هي او بريم على الراسين تاع او. غير هنا ما كايناش جوج. غير هنا الا ما كانت هاد الجوج، الا بغيت نحيد هاد الجوج من هنا اش غندير؟ غادي نضرب هنا في جوج، غنضرب هنا في جوج. ولكن الا ضربتي هنا في جوج خصك حتى لا بريميتيف تضربها في جوج. الا بغيتي طير هاد الجوج هادي غضرب هنا في الضرب في جوج. ولكن ملي غضرب في جوج غادي تسامبليفي ياك. ولكن الا ضربتي لا فونكسيون اف 2 راه خصها البريميتيف تضربها في 2. دونك خصني نزيد واحد 2 هنايا الا ما كانش عندي تما. دونك اش غندير؟ هي 2 الراسين كاري تاع 2 بلس سينوس دو اكس. وحيد درت لي بريميتيف خصني ندير بلس سي تيلكو سي ابارتيان الار. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم. تهلا فيديو جاي ان شاء الله.